عنوانها يا الرايد العنوان، وسبعة انعام منك والله ابو حمدان. هنا عنوانها يا الرايد العنوان، سبعة انعام منك والله ابو حمدان. يا من هو الفقير ومشبع الجوعان، يا من هو الفقير ومشبع الجوع. ها هنا عنواني شيء كل ذي قار امتازت به، نا عنواني شيء كل ذي قار امتازت به، نا عنواني شيء. عليك الهوسه حيل تلوق ابو حمدان، وما حاجة همجد شاهد القران. لعل انا احمد بيك دائما انت عنوان المحافظة. عليك الهوسه حيل تلوق ابو حمدان، وما حاجة همجد شاهد القران. الك وقفات حلوة من يدور الدان. بعد انت ما عدت فعله والفصل دف هذا حاضر مش ودف.